السلام عليكم. هذا واحد اللوجيسيال غادي نبارطاجيه معكم، سميتو موديل. هذا اللي غنكليك عليه دابا. هذا اللوجيسيال هذا هو غادي يساعدنا في الدخول لهاديك البلاتفورم اللي عطينا باش ناخدو منها لي كور ا ديستانس. انا غادي ملي غادي تانستاليو كيف ما كتعرفوا، غادي نحط لكم اللين ديال اللوجيسيال. غادي تانستاليوه وغادي تحلوه، غادي تكليكيو عليه عادي، وهنايا غادي ديروا هنا غادي ديروا كولي، غادي ديروا كوبي لهاديك لادغيس ديال هذيك الموديل اللي كاينه في هذاك السيت، وغادي نبارطاجي معكم حتى هي ديال يونيفرسيتي حسن 2. غادي ديروا لها كولي هنايا، هي هادي لادغيس. اللي ما قدش يديرها يكتبها هنايا. هنا كاينه واحد لاستيس، هنا كاين بعض المرات ما كيبغيش يدير كولي، كتبوا بعدا شي حرف باش تاكتيفا هاد للشون هذا، ومسحوه عاد باش ديرو كولي. غادي ديرو كوبي وغادي ديرو كولي حد هاد بوان ام ا، وهنا غادي ديرو كونيكتي. غادي يسولكم هاد السؤال هذا، غادي ديروا ليه اوكي. غادي يديكم النافيغاتور فين راكم ديجا مدخلين داك الاو ان تي ديالكم، الاو ان تي اسباس نيميريك دو طرافاي. هو غادي يدخل، هو هذا راه دخل لهداك السيت اللي عطيتو. هذه هي البلاتفورم ديال يونيفرسيتي دو حسن 2. هنايا غادي نطلعو، غادي نشوفو هاد اي ان تي يوتيليزاتور او ان تي، هو هذا. نكليكي عليها. انا حيت داير لونجستخمون اوتوماتيك ديال لي مود باس ديالي كاملين، ديما كيطلع ليا ديجا اونجستري. نتوما الا ما كيطلعش لكم اوتوماتيك، غادي تكتبوا المود باس في اليوزر نيم في لاشون الاول والباسورد في لاشون الثاني، وديروا لوغين. احنا درنا لوغين. دابا كيشارجي هذاك البلاتفورم ديال يونيفرسيتي حسن 2. ها هو كيتشارجي. ها هو غادي يعطيني كاع هادوك لي فيليير اللي كاينين في السيت ديال لا فاكولتي، وفي نفس الوقت غادي يعطيني هو ديجا داخل. ها هو دخل هذاك اللي عندي انايا ديال ليزيتيد فرونسيز. وهنايا لاكوي، ها هما لاكوي كاتيجوري دو كور. ها هو كيعطي كاع لي فيليير، كيعطيهم. شفتو كاع لي فيليير هنا كيبانو ليكم مزيان، حيت احسن من هذيك. انا ملي كندخل في البيسي هنا كتدخلوا لي فيليير اللي عندكم. ها هما شفتو، ندخلوا الفيليير ديالنا. هدا هي فاكولتي دو سيونس كدا. ليزيتيد فرونسيز حاطين 12 موديل. 12 موديل فيه جميع مستويات. صافي، ها هما ديالنا حنايا دي لامي لي فالور temporelles et particulières des temps des indicatifs. صافي هادشي اللي كاين. السلام عليكم. بارطاجيو جميع
ماشي مشكل، واخا تبارطاجيوه في دي زوطخ فيليا ماشي مشكل. السلام عليكم.